بونجور ا توس. اليوم باش نصلحوا مع بعضنا ان شاء الله الدوفوار نتاع الباك 2020 اللي تعدى اليوم الصباح. دوفوار حلو على الاخر، مزيان برشا، ساهل برشا، وعباره اكزرسيس ماهوش دوفوار معناها. ان شاء الله الناس الكل تكون خدمت سافا. دونك نبداو مع بعضنا بالبارتي الاولانيه اللي هي البارتي نتاع الفلاش. بارتي ساهله على الاخر. قال لك اول حاجه باش نحطوا 600 فوا 400 والكادونس نتاعنا 10. دونك باش نجي لهنا ناخذ لوتي ريكتانجل في ليماج نتاعنا. باش نعمل لوتي ريكتانجل هكا بار اكزومبل، ناخذ هكا. نجي في ليماج 30 نعمل اف 6. نجي في ليماج الاولانيه جو سيليكسيون الوسطاني هذا ونصغر فيه. نجم ميم نزيد لهنا نحط 400%، نجم تزيد تصغر ما خير. ونجي لهنا نعمل كليك نحط الانيماسيون تاعي فور. دونك هكا الشارجمون تاعي، ليتا فينال نتاعي، اموري واضحه. الانيماسيون تاعي باش نسجلها في 3 دبليو. قالك سجلها بالنومرو نتاعك اللي هو 6 شيفر بوان اف لا، وما قالكش لا خرج هاش تي ام ال لا حتى شيء. الانيماسيون نتاعنا كملت، امورنا واضحه. باش نتعداو البارتي تاع ديفلوبمون نتاعنا. دونك اول حاجه نعملوها هي الكرياسيون تاع الباز دوني نتاعنا. نمشي نعمل بي دي باك 2020. ديجا انا صانع باز بالاسم هذاك، بي دي تيك 2020. نصنع التابل نتاعي الاولاني بيتزا فيها كاتشون. دو بريفيرونس تحطهم الكل ماجيسكول ولا كيما مكتوبين. وباش ناخد دونك هذا شين دو 3، هذايا شين دو 30، ديتاي شين دو 200، والبري ديسيمال 6,3. دونك تيب تاع التابل كالعادة انو دي بي. نجي لهنا نحط كلي بريمير نتاعي ونتعدى. نعاود نرجع نعمل تابل ثانية كليون فيها 5 شون تال نون برينون وادريس مود باس. دونك باش ناخد 8 25 25 100. المود باس فيه 6 انو دي بي. نحط الكلي بريمير نتاعي والتابل الاخرانية كوموند ريشون ايدي بيتزا تال دات كوموند الكونتيتي تاع الكوموند نتاعي. دونك ليدي نتاع البيتزا شين دو 3، تليفون 8، دات كوموند دات اور مش دات تايم، والكونتيتي انت ان اونتيي وما عطاكش لي تاي انو دي بي. وعندي ثلاثة الاولانيين كلي بريمير نتاعي. دونك جو سوفغارد نمشي جيستيون دي ريلاسيون، الايدي نتاع البيتزا من تاب البيتزا والتليفون من تاب الكليون. نديليت كاسكاد ابديت كاسكاد. امورنا هكا واضحة. نتعداو لتاب البيتزا وباش نعملو انسيرسيون. دونك لانسيرسيون نكتبهم الكل ماجيسكول مير fruit de mer. هنا نحط الكومبوزيسيون تومات موتزاريلا fruit de mer والبري 18,500. نزل هذيا خاطر تتعاود ياسر ونمشي ام جي هاش
نعاود نفس الحكاية، فيرجول الأخراني والبري 8000. اليوم ضحكنا بالكدا، سورتو على العباد اللي قعدت تشوف في الأسواق نتاع البيتزا. نابوليتان زيد عليها شو والبري نتاعها 12 دينار. بعد نبتو فاتن 10500. وآخر واحدة هي الرويال شامبينيون. السوم نتاعها 14 دينار. كملنا أمورنا واضحة، نكسبورتيو الباز دو دوني نتاعنا، وقالك ليكسبورتاسيون نفس الاسم اللي في الكيستيون الأولاني. دونك نورمالمون الاسم اللي هو بي دي والنمرو نتاعك، تحط ترانسميتر اكزيكوتي، هبطلي الفيشي، نهز الفيشي كالعادة كوبي كولي، وباش نحطو في الدوسي نتاعي. دونك هو هدايا، نحط كولي. أمورنا واضحة باش نتعداو البارتي نتاع الويب. دونك تمشي فيشي نوفو اوتر موديل دو باج كادر، باش نحط ديفيزيون تاع الكادر هدايا. الباج الأولانية دونك شحال كرياسيون الباج هدايا، الكادر الأول فيها منو، معناها باش نعمل نوفيل باج، والمنو فيه؟ فيه انسكريبسيون، فيه كوموند دو بيتزا. دونك باش نكبر فيهم شوية، زين كيما تحب زينة وشوا، وبعد نحل كل باج تتحل هنا بار ديفو. هدايا باش يبدا محلول فيه الكوموند. باهي نسجل خدمتي هنا كالعادة. دونك هذايا اسمه menu .html، والكلها اسمها index.html. أمورنا واضحة، باش نتعدى نمشي نصنع باج جديدة متاع الانسكريبسيون. باش نحط زون دو جروب ولهنا انسكريبسيون دان كليون، باش يكون خدمتي منظمة ومزيانة. باش نمشي نعمل تابلو، والتابلو باش نحط فيه كات ليني، كات ليني تابلو سونطري 80% من l'écran و 0. Donc nom deux points prénom deux points tel adresse. هاذوما باش نجي لهنا نمشي insertion zone، ناخد لي زون دو تكست كوبي كولي، والاخرانية insertion باش نحط زون دو تكست هاكا متاع ادريس ما بيناتهم هما. بيناتهم هما عندنا تيري، دونك تيري هوريزونتال ها هي تخي هوريزونتال. تخي هذاكا كيف كيف باش نعاود نعمل تابلو زادا نفس الحكاية، فيه زوز بون ثلاثة توا ليني سونطري 80 0. نحط لهنا مود باس وبعد زين شنو تحب انت، تحب ناخدو هدية
نعملو قراية تليك نكمل فيها قراية تليك كيف هذا. من هنا باش نجيب لي شون كيف كوبي كولي وباش نحط لي بوطون انولي وبعدها انولي ومن بعدها فاليدي. دونك نمشي نعمل فورمولير نسميه اف. هاذوما لي شون تحب تخليهم تي ان حتى ل تي 5 وهذه اسمها اس ان فهمتني. سينو الليني هذيا محسش بيها باش نفسخها. نمشي للبارتي متاع الكود نحي الليني الجري هذيا ونحط يعيط الباج اسمها inscription.php fonction on submit return verif 1 سماها هو. دونك لا سميهمش من عندي راه من عنده. لأني باش نعيطو لبالي سكريبت السورس متاعي سميه biblio.js. هكا عيطنا الخدمة متاعنا ال HTML عيط لل PHP و Java. دونك نمشي للدوسي متاعي باش نسجل هذايا inscription.html. دونك باش نخدم الباج اللي من بعدها. كان تحب تهز هذايا كوبي كولي وتبدل فيه شنوا تحب. سينو نحل باج جديدة ونعاود نفس الحكاية فورمولير زون دو جروب. في الزون دو جروب كوموند بيتزا نجي لهنا تابلو انسيرسيون تابلو باش نحط ليني 2 3 مقسمين على كولون 2 3 4 4 كولون سونطري 80 0. دونك الأولانية تيب دو بيتزا ومن بعد كونتيتي من بعد تيل و متبأس وليش هاذوما كالعادة. وتمشي لهنا لانسيرسيون الأولانية باش نحط ليست ديرولونت وهاذوما دي شون تاع مود باس دي شون بلوتو تكست. كان تحب تبدل الشون تاع المود باس تعمل دوبل كليك وتحط لهنا الشون تاع المود باس في الزوز كيف لهنا المود باس والكونفيرماسيون تاع المود باس فهمت. دونك هذه الباج نتاعنا. سينو عندنا هنا كوموندي انولي نعمل دوبل كليك انولي كوموندي. هكا امورنا تبدا واضحه. جوست نكملو نعطيو ليست ديرولونت نتاعنا. دونك الاولانيه choisir بيتزا لو بوان بعد نبدا فروي دمير سبيسيفيكاسيون نتاع الفالور باش نحطو لها الكود نتاع الفروي دمير. دونك كود اف ام ار كيما كتبناه في الباز دو دوني تاعنا كيما كتبناه مينيسكول. اللي من بعد دونك قريت ام جي اش ان نبتون ولا درنيير رويال روي. هكا امورنا واضحه. هذوكم لي فالور راهم هما لي فالور هذم. معناها كان نمشي البيتزا
الافيشاج هما لي فالور هاذو اللي كلهم مينيسكول. الاي دي نتاع البيتزا باش من بعد اسهل لي من نلوج عليها بالاي دي خير من نلوج بالاسم. باهي دونك نفس البارتي كالعادة ناخدو الليني الجري هذي نحيوها. الباج تاع البي اش بي اللي باش نبعثولها هي كوموندي commande.php. لون سبميت نتاعنا return verif 2 هو سماها. وكالعادة تهز الليني هذوك كوبي كولي منبقاش ياخدو في وقت كبير. سجلو الباج نتاعنا. commande.html هاكي ال HTML نتاعنا الكل مريقل. دونك وقتها نجمو نتعداو البارتي نتاع جافا. دونك باش نعمل فونكسيون فيريف الأولى فونكسيون فيريف الثانية ونسجل. دونك باش نرجع كالعادة باش نسميها biblio.js والأسامي راهو حطهم لك في الدوار. دونك باش نبدا بالفيريفيكاسيون الأولانية. دونك الفيريفيكاسيون الأولانية نتاعنا chaîne alphabétique. alphabétique معناها يلزمك فونكسيون تستيهولك اللي هو appartient les alphabets. دونك باش نعمل فانكشن الفا نعطيها اون chaîne وترجع لي variable boolean اسكو alphabétique ولا لا. باش ناخذ ان ensemble par exemple باش تكون اسهل لك تحط فيه من ا ل زد ولا تخدم اسال for i بالزيرو i inférieur ch point length i plus plus وتقول له if اي حاجه باش تدخل فيها باش يعمل return false وتحت البوك اللي يعمل return true اذا كان ما دخلش في البوك هذيك. دونك عندنا حاجتين معناش اي نحنا دونك باش نقول له كان سي هاش بوان. هو ما قال لك الفابيتيك ما قال لك حتى شيء ما قالكش ماجيسكول ولا مينيسكول. بوان شارات دو اي حرف اي بوان تو ابر كيس كانوا انفيريور ستريكتومون للأ وإلا supérieur ستريكتومون للزد. دونك باش نعملو الاليرت نتاعنا. دونك نجم نريكوبيري لهنا لي شون اللي عندي تي ان اللي هما من تي ان حتى لتي 5 اف بوان لهنا جو بونس نسينا ما سميناش الواحد نتاعنا فورمولير نعاود نسميه اف كيما الاخر. دونك هاكا كانت لاحظت في الكود هذا اسمه اف هذايا سي كيف كيف في الكود اسمه اف. باهي اف بوان تي ان بوان فاليو نعاودها 5 مرات تي 2 تي 3 تي 4 تي 5. دونك في الريكوبيراسيون لهنا باش نقولو if أول حاجة كان تي ان مينيموم قالك تايم نتاعو مينيموم 3. دونك كان تي ان بوان لانث انفيريور ل 3 نعمل اليرت او بيان كان الفونكسيون الفا رجعت لي فوق معناها النوت نتاعها تاع تي ان نعمل اليرت. دونك الاليرت نتاعي تكون نقولو فيريفيي votre nom return false باش يقعد واقف. نفس الحكاية باش نعاودها على البرينون دونك سيتي 2. من بعد chaîne فيها 8 chiffres dont le premier est supérieur à 1 donc
8 شيفر معناها أول حاجة كان تي 3 بوان لانث ديفيرون دو 8 باش نعمل اليرت أو بيان كان يزنت النمبر تاع تي 3 نعمل اليرت أو بيان كان الحرف الأول اللي هو تي 3 بوان شر اد دو زيرو لازم يكون supérieur à 1 معناها كان inférieur ou égal à 1 donc inférieur ou égal à 1 نعمل الاليرت نتاعي دونك في الاليرت نتاعي ناخد نفس الحكاية نقولو vérifier votre من بعد المود de passe 6 caractères ومفيهش espace donc if حكاية alert نقولو vérifier votre mot de passe لهنا 6 caractères معناها كانوا différents T4 voilà différents 6 نعمل alert ومفيهش espace معناها كان 3 point index of نتاع l'espace supérieur ou égal à 0 نعمل alert معناها البوزيسيون نتاع l'espace سامحني سي T4 البوزيسيون نتاع l'espace هذا في T4 كان موجود معناها supérieur ou égal à 0 باش يعمل alert sinon آخر وحدة if T4 différente de T5 خاطر قالك يلزمهم identique باش تعمل alert نقولو vérifier votre mot de passe ولا mot de passe ولا نقولو erreur في المود de passe sinon الفيريف الثانية قالك sélection نتاع البيتزا obligatoire هنا ما عطاكش راهو حتى حاجة على الادريس في الأولانية لا عطانا على الادريس ماكسكوز نرجع لادريس ما ريكوبيريناهاش اللي هي S1 égale à f.s1.value je pense S1 normalement S1 دونك الأولى الثانية الثالثة رابع واحدة if لازمها تاي مينيمال 10 دونك if S1 point length inférieur à 10 نعمل الاليرت نتاعي نقولو vérifier votre adresse باهي توا باش نمشي سيليكسيون نتاع الليستة الأولانية نتاع البيتزا D1 دونك if D1 point options point if f point D1 point options index كان inférieur ou égal à 0 ولا égal à 0 نعمل alert نقولو sélectionner ou choisir une pizza ومن بعد الكونتيتي نومبر ما بين 1 و 5 if نجم نريكوبيري الكونتيتي نسميها Q هي f point normalement T1 point value ديما ثبت ديما ارجع اعمل طلع ثبت هذا T1 وهذا T3 وهذا T2 ريت معناتها ميم ساعات معناتها تعمل كوبي كولي يجيوك بالمقلوب دونك كان الكيو هذاك خل ريكوبيري الاخرين هذه الاخراني مود باس ام بي هو T2 و T3 هو تليفون كان الكيو نتاعي is not a number نعمل alert أول حاجة نجم نتستيو كان الكيو نتاعي إيكال الفيد نعمل alert أو بيان كان ماهوش نومرو نعمل alert أو بيان كان الكيو نتاعي
inférieur strictement لل1 نعمل alert Q نتاعي supérieur strictement لل5 نعمل alert نقولو vérifier اللي من بعدها التليفون والمود باس ديجا احنا خادمينهم اللي هما هاذوما دونك تي 3 هو التليفون دونك خليه هون نسميه تي 3 خير والمود باس اسمه هذايا دونك المود باس نجم لهنا في بلاصة نسميه تي 4 ولا تحب تبدلهم لهنا دونك كملنا جافا نتاعنا اوتوماتيكمون باش نتعداو بارتي تاع البي اش بي كونيكتي للباس سيلكت الباز نتاعنا البريفيرونس ديما تمشي للباز نتاعك تهز كوبي كولي الاسم بديتيك 2020 من بعد ريكوبيري لي شون تاعي تي 1 ايكال دولار تيري با بوست en majuscule تاع تي 1 هذوما 5 بون حتى الخامس ما استحقوش خاطر هو كونفيرماسيون تاع مود باس وما طلبهاش علينا في الخدمة دونك تي 2 3 تي 4 اما باش ناخدو اس 1 اللي هو نتاع الادريس هو البارتي شنو اللي قالك يا تاجوتي إذا كان الكليون ماهوش موجود تقول له انسكريبسيون effectuée avec succès والا كان التريو نتاع النون برينون والتليفون موجود تقول له كليون ديجا اكزيستون والا باش تقول له واحدة منهم إذا كان هنا dans le cas où le numéro de téléphone saisi déjà dans la base mais pour un client ayant un nom آخر باهي tout simplement توا شنو باش نبدا نعمل نحضر الريكيت نتاعي select étoile from client normalement التابل نتاعنا الأولانية client وقت والتالي اللي هو عبارة على شين باش يكون إيكال إيكال دولار تيكات دونك هذا مش تيكات 3 and non égal دولار تي 1 and prénom égal دولار تي 2 دونك نعدي الريكيت هذيا résultat égal MySQL query تاع دولار résultat الأولى الريكيت الأولى ونقول له if تعديت MySQL name rows تاع الدولار résultat دونك هو قال لك كان ماهوش موجود التريو نتاعك دونك تعمل اليرت دونك اذا كان انفيريور ايكال زيرو نعمل اليرت نعمل معناها داي دونك الداي نتاعي باش نجي نحط فيها الميساج اللي هو حط كليون ديك جا انسكري هذايا الكا الاولاني الكا الثانية كان نمرو التليفون موجود اما ماهوش نفس الشخص معناها كان نمرو التليفون موجود باش نقول له ايرور ايرور
tel ولا nom ou bien prénom erroné. سينو الكا الأخرى باش نجوتيه معناها نعاود نعمل requête أما في بلاصة insert في بلاصة select تولي insert into التابل client values ونحط les valeurs الأولانية نتاع التليفون نتاع الأولانية تليفون nom prénom adresse ومot de passe نمشي في الأوردر هذاك دونك دولار تي 3 تليفون دولار تي 1 دولار تي 2 ومن بعد الأدريس اللي هو دولار اس 1 سميناه ومن بعد الأخرانية الموت باس اللي هي دولار تي 4 نعدي بعد ما نتستيش هذي تست affected rows ونحي لها بارامتر كان رجعت حاجة لهنا جو مكسكوز لهنا تي 3 كي نلوج عليه لازم نحطو ستريكتومون سوبيريور ا زيرو معناها لقاه كي لقاه دونك وقتها يعملها ولهنا كان ستريكتومون سوبيريور ا زيرو معناها الانسكريبسيون صارت باش يحط الميساج inscription effectuée avec succès donc effectuée PHP الأولاني كمل باش نهز كوبي كولي بتاتر نستحق للثاني باش نمشي نعمل باج جديدة ونصبو ونسجل ونحط commande .php دونك في الريكوبيراسيون اش عندنا دي ان اللي اختاروا دونك تي ان تي 2 تي 3 والاخرانية دي ان ليست ديرولونت نتاعنا دونك تي ان هو الكونتيتي تي 2 هو الموت باس تي 3 هو التليفون باهي الركعة الأولانية قالك تشوف النومرو ولا الموت باس ايروني وقت اللي الكوبل تيل وموت باس ماهوش موجودين في التابل معناها نبعث تيل ونبعث معاه الموت باس نسميه مو باس هاو هذايا راهو ديما رجع لي لهنا مونت هاو مو باس دونك التليفون هو تي 3 والموت باس سي تي 2 واللي هما دو شين كان الكوبل هذاك ماهوش موجود نخرجلو الميساج كليون وين الميساج نيميرو تيل وموت باس ايروني تيل باس ايروني سينو باش نجوتي بالتات تاع سيستيم الكوموند نتاعي نعديها ونقول له اوبيراسيون ريوسي دونك هذايا نعمل انسيرسيون انا في بلاصه هذايا نجي ناخذ دولار دي اللي هي نتاع الدات والدات ما تنساش اللي فيها وقت دونك y تيري ام تيري دي اسباس اش دو بوان اي دو بوان اس هذه الفورم اللي نخدمو بها نعمل انسيرت اند كوموند في الكوموند لهنا نشوف الاوردر الاي دي نتاع البيتزا اللي هو دي ان ومن بعد التليفون اللي هو تي 3 ومن بعد الدات اللي حطيناه دولار دي وفي الاخر الكونتيتي نتاع الكوموند اللي هي تي ان والباقي باش نحيوه التي ان ما نحطهاش ما بين كوت خاطر كونتيتي ان طون كان اونتيي ما نحطهاش ما بين كوت دونك نعدي الريكيت نتاعي ونخرج له الميساج اللي حب عليه اوبيراسيون ريوسي دونك هذايا الدوفوار نتاعنا جوست نمشيو نعملو لي تيست تاعنا باش نحل السيرفور 127.0.1 ما كملناش البارتي هذي دونك باش نرجعو للبارتي هذي بويسكو لي باج توا حضرو دوبل كليك اللين وباش نحطو هذايا كوموند انسكريبسيون
في الكادر ديستنياسيون هذا، ونفس الحكاية لهذي، يعني فيرتكس كوموند في الكادر ديستنياسيون هذا، ولهنا بار ديفو محلول الكوموند قالك. دونك بار ديفو عندي كوموند قدامي، نسجل ونعاود نرجع. دونك ما سجلتش لي ليان، تنزل هنا وتسجل. مي فما ان بتي بروبليم اللي الكوكي تنسجل على الاكسبلورر، الكوكي تسجل لك اخر حاجة خذيتها. زيت جيت لهنا يولي يخدم عادي. باهي نحاولو نشوفو دونك قالي فيريفيي النوع كان نحط أي حاجة ماهيش الفابيتيك كيف ماهيش باش تتعدى. نحط باغ إكزومبل بن عمار فيها إسباس ما تتعداش، يعني نلصق على بعضها، وقتها تولي تتعدالي للبرينو. فرق كيلكو سوا ماجيسكول ولا مينيسكول، تعدى نمرو التليفون 21 باغ إكزومبل إذا كان باش نحط بونابرت مش باش يتعدى 21 نولي نحكيو على الأدريس، نحط أمام ليف ماهيش باش تتعدى. فيها سي بون، هاذوما 10 سي بون 10، كان نحط هاكا ما تعداش، وقتها تولي عندي مشكل. دونك الموت باس لهنا باش تعدلي ديريكت الموت باس. الموت باس 6 حروف A B C D، ولا نحط النوامر ما قاليش الفابيتيك، هاكا من الأن حتى للسيس. كان نحط 1 2 3 4 5 معني هذا من الأن للسان، في 5 أخرى باش يقولي راهو كونفيرماسيون غلطة. كان باش ننقص حرف من هنا يقولي راهو الموت باس غلط. دونك وقت اللي نحط صحاح وقتها يتعدى يقولي كليون ديجا انسكري، كليون ديجا انسكري. دونك باش نتعداو نشوفو، نرجعو لهنا. دونك هو ديريكتومون دخل لهنا. لا هنا كليون ديجا انسكري في الكا اللي موجود ريستريكتومون زيرو. دونك جو ريبيت، جو فاليد، تعمل تولي انسكريبسيون سي بون. كان نعاود يقولي ديجا انسكري. وفي الكا الأخرى اللي أنا باش نبدل الشخص جملة، يقولي راهو نمرو تليفون موجود، فما ايرور. تعدى الكوموند نتاع البيتزا. إذا كان باغ إكزومبل لهنا، دونك عندي ان بتي بروبليم في الجافا، الاسم نتاعها D1. نمشي للكود نعاود نطلع if 2 جوستومون، نرجعو لهنا. جوست هادي D1 بونس كنجربو لهنا سي بون. نختارو تولي يمشي للكونتيتي، كان الكونتيتي باش نحط حاجة نيجاتيف باش يقولي عبي كونتيتي، نحط 2 باش يحكيلي على التليفون. التليفون كان نحط حاجة مش موجودة. باهي مot باس كان جو كوموند باش يقولي النمرو التليفون ولا الموت باس غلط. إذا كان باش نحط كوموند صحيح نحط موت باس غلط سي كيف. وفي الكا أو نحط الموت باس صحيح تولي الكوموند نتاعي تتعدى. ولهنا تنجم تعمل فيريفيكاسيون نتاعك. دونك الكوموند نتاعنا نمشيو ساعة الأول حاجة كليون،
نافيشي كليون هاكا موجود، نمشي الكوموند نتاعي افيشي، هاكا الكوموند نتاعي تعديت فيها زوز في الوقت نتاعنا اليوم. ميرسي بيان وان شاء الله بنجاح، واعملوا ابوني.